روح. الله يقطع ام الضيقه. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم map، اليوم معي Dead Balls. Dead Balls هي تجي، لا خربت الاسم. والله جبت ام العيد تراك. حلو. معي اليوم محمد فايروس وريانز. يا هلا، شو اخبار الشباب؟ ساكتين؟ واضح ان مطولين السالفة. عندي ابو حميد، عندي الوضع. حلو، خلينا نشوف هذا وش فيه. طبعا اليوم جايبين لكم map Dead Ball، خاص ب Dead Ball. الله يعطيك العافية، يعني هذا كله في الاخير رصاص اخر شيء. اصبر طيب، خليني اخذ 600 رصاص اللي هنا. في 600 رصاص ثاني ولا وش؟ ولا مفاجئ؟ وين؟ صرفهم رصاص، ما بقول شيء. okay، welcome to the first ever Dead Ball death run. I am Dead Ball by the way. يقول لا تنسون code shop VSL 3 حروف، يعطيكم العافية اللي حطيتوه، وبس خلونا نبدا. okay ال map هنا وش؟ okay حلو. اوه حط لك طريق يعني يا عيال. الطريق ذا. okay ريان ما زحلقت وربي. لا حلو. اوف شو كيف رجعني؟ yep على طول. okay طيب، يسار ولا يمين ولا كل؟ okay كلنا نفس بعض. يقول ويل هذا فلفل، هذا ما ادري قاعد يقول. فكرت لكم مجال اتوقع. ها يا غزال الله easy يا رجال. اصبر، لا في واحد ثاني يا قوي. وخر. من البداية قهرني يا شيخ. اصبر والله قهر. اصبر خلينا نسويها كلها، خلينا نسويها كلها شيء كذا. الاولى الثانية اسطورة. اصبر موت. okay يلا روح، ساعدتك. ساعدتني يا مت انا. طع الضيقه صدق. عندي والله في رصاص هنا 600 طلقه يا عيال. حقتي ذي اتوقع اسطورتي يا موت. طيب okay easy يا عيال. حلو من easy. دخلت rift يا عيال، خلصت level، دخلت rift وجبت العيد. وين اروح الحين؟ ذوس بوريرت. what سوي skip. okay شباب ايش فيه؟ لا تقول لا تعيد لا تزيد يا ساتر. لا قاعدين نمشي بالعكس يا عيال. وش انا لحست؟ شكلك معاي انت صح؟ You left those toilets was done. وش الحين يا عيال؟ ترى يمكن جبنا العيد، المفروض نلف الجهة الثانية ممكن. مخي error 404. والله كلنا error. انت ما حد خلص منكم هذه؟ لا قاعدين نموت. يا والله easy. فارس تكفى روح. انا ما ادري انا اروح صراحة. هوش الثانية، هوش الثانية. ما قدرت. يلا بهوشكم اللي هنا. ما فتحت اللي تحت ترى. اصبر اصبر عيال، اصبروا تكفون اصبروا. okay بجيكم. باقي لي تحت بس، امشي اللي بعدها. يا لا ترى تراك لخمت انا وربي. ما عليك جايكم. okay يلا يا قوي روح. حبه حبه، اصبر وقف على الطرف، وقف على الطرف. روح فايروس. ما عليك، انا اخر واحدة اللي انشف فيها ترى، واللي هي السهلة ذي. باقي الثاني. اصبر. يلا روح. لا باقي. يلا. اي خلاص وصلت؟ مو وصلت يعني. اصبر اجي، اصبر. باقي تحت. بسرعة. روح. اصبر. روح. الله يقطع ام الضيقه كلنا. انا دمجت على اللي تحت انا. يا اخي لا تجي يا سلوم، لا تجي، ترى هي سهلة، لا تجي. هذه جزاتي. لا تجي. حديدي. يلا روح. والله لو تموتون. لا easy خلاص، easy. مين easy؟ ما قاعد تجيب العيد. اصبر الاخيرة، اصبر الاخيرة تكفى. لا تجي فايروس، لا تجي. باقي تحت. في ارضية طيب؟ okay خلاص استنى، انا جايك. وقف انا اسويها، وقف. يلا روح. سوي هنا. باقي تحت. وش وصلت انت الحين؟ اخيرا يا عيال. شوفوا ادخلوا هنا. يقول انك هذه طوفتها، انك يعني سحبت عليها، فالحين جبناها لك. بس شوفوا اللي ورا، يعني خشوا هنا مرة ثانية تشوفون انكم هنا، بعدين يحط لك هذا، بعدين يقول انت لا مو هنا، فتسوي هنا، فيلحس مخك. okay. مخك يسوي error. لا انه سوينا skip للفخوخ هذه ترى. يلا تعالوا، يعني طريق صح من عندنا ولا كيف؟ okay انا جاي من هنا ولا؟ okay مسدس، هنشوف. اوه ممتاز. اسرع موته في التاريخ. ام عاد ما اخذت checkpoint انا. امشي بسرعة الله يعطيك العافية. والله ما فكرت فيها تصدق. والله فكرة مرة ممتازة. اصر والله صادق وربك هذا. اخر هلا بتخشيش. ريان يا خاسي، ريان ترى بالدباب، بالدباب والله صعبة. وش اللي بالدباب الحين؟ بدون دباب ما عرفنا. اخر. ايش هذا؟ الو speed يخلص يا عيال، speed له وقت. وصلت انا يا عيال. لا والله ما يخلص، مرة سهلة. لا ما يخلص، ما يخلص. اوه easy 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 easy. المسدس يبقى معنا؟ ما اتوقع صراحة. نزل تحت الله يسعدك. okay. بوتات يقتلونك. الله اي شطفت امهم. طيب يقول hope you like level 6 and 7، يقول لا تعصب just next means ما ادري ايش. بيسوي skip هنا. متاكد؟ اذا نبغى ندخل. اي واحد يدخل يا عيال. والله اني هوش كذا اقسم بالله، حتى ما شفت في فخ ولا لا. وخروا لا حد ينشب يا عيال. وخر الله هيك. اما عاد لا تكفى. خلاص افخاخ. أيوة. خلاص افخاخ. وصلت انا. سوى skip. يا خاسي يا خاسي. حلو الله يعطيك العافية. يقول level skip ولا هنا؟ okay حرك. اوه يرجعني على طول. حلو ممتاز ممتاز. وش الموت سريع. شوف okay والله ال map سوى error. وصلت يا عيال، يا الله يا عيال وصلت. كم وصلت؟ وصلت انا. هلا بي حتى ريان وصل. اوه يا عيال الله يعطيكم العافية. ترى سهلة سهلة مرة سهلة، ترى ما يبي لها شيء، ترى تكتيكات بسيطة. يلا رجعنا لك رجعنا لك. يلا عيال الضيق صارت مليون، قولون ارتفع. يلا نرجع لك. ها نخلص المرحلة معاك. احنا ترى خلصناها قبل شوي. الله يعطيكم العافية يا عيال. وش ال level؟ وخر وخر انت وخر. اوه ورا بعض ورا بعض. لا اسمع، سويتها مرتين سويتها مرتين. عارف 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 طريقتك والله اني عارف. يلا وربي شوف في طريقه مرة رهيبة كذا. خلاص فهمنا. الله يعطيك العافية. ما عجبتك؟ ما عجبتني. okay يا عيال والله صعب والله توصل. لا ورا بعض والله انا وصلت النهاية قبل شوي. وخر انت وياه وخر. لو تخلوني اروح اول واحد. يا تراكم موتريني اقسم بالله. يا عيال ايش رايكم تسوون skip؟ شوف وين ريان. يا ضيقه ريان والله العظيم انه مو قاعد تضبط والله. ها شي يا اخي انا وصلت من قبل الاخير وربي. انا وصلت الثالثة بس انه ما يمديك. خلاص طف هالكيل. شوف يا ربي رحمتك ارحم من الراحمين. شوف ايش قاعد تقول انت؟ يا اخي ارتفع ضغطي ورب الكعبة. والله شوف ما يمديني. الكعبة اللي بيرفع ضغطكم منه. طالع فيني like level. okay لا لا اوه شكله. هلا وش كم واحدة ذي؟ وين اروح؟ تروح كذا. روح وش؟ كذا عاد اسوي respawn يا ريان. respawn. شوف الوساخه كيف. وصلت انا. حاول انك تطير. easy يا رجال. يا ابوي هذا. اخر طيب خلني الله يعطيك العافية. يقول هاني مرة فله الوضع. اشوف اللي هنا. اما GG اما GG يا عيال. وشو خلاص؟ what؟ اما GG يا عيال. يقلع من ال map السريع يا عيال، اقسم بالله سريع. يا عيال. يعطيكم العافية على المشاهده، مثل ما شفت ال map قصير صراحه، يا ليتني ما سويت skip لهذاك ال level، بس ال level رفع ضغطي حرفيا، ندمت اني سويت skip للل level الوحيد. لا تنسون like، اشتراك في القناه، خلونا نوصل 500,000 اقرب وقت. كود shop لا تنسون فيصل، وقنوات شباب في ال description، وكود ال map في ال description. ادري اني كثرت عليكم، بس هذا اللي كنت بقوله يعني. اشوفكم على خير، سلام.